السلام عليكم. اليوم رجعت لكم بفيديو بدلة عرس حريم السلطان مثل ما طلبتوا حريم السلطان شالات. شوفوا هذا الشال بيجي كله شك، رح نورجيكم الصدر. طبعا البدلة ساتان مثل ما قلت لكم. الصدر شواك، عبارة عن شواك كتير حلوة كتير تقيلة. التنورة بتيجي ساتان، عليها شك وعليها سحبات. قياس هاي البدلة 38 40. شوف رح ورجيكم الشك، الشك لولو برق خرز، والسحبات نفس الشي كمان. بالنسبة للقماش، هذا القماش اسمه ساتان، بيجي غير الليزر. بدلة جديدة، هذا موديل كتير حديث، يعني موديل 2025 بدكم تقولوا. والظهر رباط. هاي بالنسبة لشاحة البدلة أو ديل البدلة هيك بيجي. طبعا طول الشاحة تقريبا 80 سنتي. فتحة الظهر بتيجي هيك. عم بصورلكم 4K بس ما بعرف إذا عم تطلع البدلة واضحة أو لا. أعطوني رأيكم بالتعليقات إذا عجبتكم هاي البدلة أو لا. طبعا الساتان بيجي أغلى من الليزر، الليزر اللي هذا هو، بينما الساتان هاد بيجي أغلى. أعطوني رأيكم إذا عجبتكم البدلة أو لا.